قلت لك طلعه دخله تاع دويره. جماعة اللي راهم جايين في l'autoroute من بوفاريك ولا مولاد منديل ولا هاليك، هذا normalement château تاع الماء، normalement طرطق. الماء راه يخرج في l'autoroute. طلعت دخله تاع دويره. جماعة اللي راهم جايين في l'autoroute من بوفاريك ولا مولاد منديل ولا هاليك، هذا normalement château تاع الماء، normalement طرطق. الماء راه يخرج في l'autoroute. طلعت دخله تاع دويره. جماعة اللي راهم جايين في l'autoroute من بوفاريك ولا مولاد منديل ولا هاليك، هذا normalement château تاع الماء، normalement طرطق. الماء راه يخرج في l'autoroute. طلعت دخله تاع دويره. جماعة اللي راهم جايين في l'autoroute من بوفاريك ولا مولاد منديل ولا هاليك، هذا normalement château تاع الماء، normalement طرطق. الماء راه يخرج في l'autoroute. طلعت دخله تاع دويره. جماعة اللي راهم جايين في l'autoroute من بوفاريك ولا مولاد منديل ولا هاليك، هذا normalement château تاع الماء، normalement طرطق. الماء راه يخرج في l'autoroute. طلعت دخله تاع دويره. جماعة اللي راهم جايين في l'autoroute من بوفاريك ولا مولاد منديل ولا هاليك، هذا normalement château تاع الماء normalement طرطق. الماء راه يخرج في l'autoroute.